مرحبا. اليوم انا وظيفتي انفخ البلالين، لانه علينا ننفس. اللي جبت معنا ممتاز. يا اولاد يا حي. اوه يا ب اوه بعدين جننتني. ايش قلتوا؟ اربطه؟ ايه طب قولوا لي اربطه من الاول، شايفين عمالي كل ما بمسكه بضل ينفس. ايوه. ربطته. هلا ساداتي انساتي اصبر. ساداتي سادتاتي، جنني هذا البالون. اوه ايش مالك؟ ايش فيه؟ اعرفكم هذا بالوني شكل، برافو، شكل دائرة. بعرف اسوي كثير اشكال بالبالونات، مش كثير كثير، شوية اشكال حلوة وامورة. بدي اياكم تساعدوني، انا بسوي شكل وانتوا بتقولوا لي شو هو الشكل. ترى تعالوا شوفوا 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 شوفوا. كوكو، ايش هاد؟ برافو، حلزونة. اوه كمان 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 بعرف كثير اسوي شغلات. خليكم خليكم هون شوفوا شوفوا. بعرف اسوي دائرة، وبعرف اسوي راس قلب. نعم انه القلب. يما بحبكم بحبكم. بعرف اسوي ايش هاد؟ صح، رقم 8. صح، طبيونة. استنى شوي، بعرف كمان اسوي. شبرة. ايش هاي؟ نظارة. بعرف اسوي كمان. لحظة شوي. بعرف اسوي. ايش هذا يا بلون بتسوي دوشة؟ بعرف اهديكم وردة، بحبكم كثير. احلى وردة لاحلى اولاد. تابعوني تابعوني على يوتيوب، انا بعرف اسوي كثير اشياء. اذا انتوا بتعرفوا تسووا زيي ابعتوا لي على الايميل هون هيك وردة، وانا بنزلها عندي على التطبيق. بحبكم كثير. اصفر احمر، تنسوش. سلام.